هذا البرنامج برعاية ديليس، أحسن ما فما. وردة سرها المحبة. عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في كوجينة اليوم، حلقة جديدة باش نشوفوا مع بعضنا recette نتاع كفتة النازلي. أما المرة هذه باش نعملوها panée، باش نحطوها في العظم والفارينة وال chapelure. شوفوا مع بعضنا ال recette باش تعجبكم برشا برشا برشا. donc أول حاجة باش نعملوها، حطيت أنا الماء نتاعي يغلي، باش نحط فيه كابتين النازلي هذوما دوبا يشموا شوية النار ومن بعد نحيهم. علاش نحطوا l'étape هذيا؟ باش كي نجيو نحلوهم يبداو ساهلين معناتها في التقشير. donc juste شوية بركة ونعاود نخرجهم. déjà الماء نتاعي خليته يغلي. باهي، entre-temps باش نعمل؟ انا حضرت les ingrédients الاخرين الكل، صمت البطاطا وطيبتها ورفستها، حطيت المعدنوس نتاعي قصيته جويد، والبصل كيف كيف. donc هوني باش نحطو في ال bol الكبير هذايا البصل، البطاطا، المعدنوس، وهوني باش نستحقوا عظمه باش نلموا بها الخليط الكل، وباش نفوحوا. donc باش نحطوا ملح، باش نحطوا فلفل احمر، هذا يفوح بالكدا بالكدا، فلفل اكحل، كمون، مغرفه باهيه نتاع كمون. نعرفوا اللي الحوت يحب الكمون واللفاح هذاك يمشي على الاخر معاه. donc كعبات النازلي normalement يزيهم تويكا باش نخرجوهم. voilà باش نخليوهم يبردوا شوية ونحيولهم هكا الشوك نتاعهم. باهي، نكملوا احنا الخليط نتاعنا هذا. باش نستحقوا فخوماج، نحنا هوني عندنا ال fromage fondu تاع ديليس. نحطو كعبة العظم، و وتوا باش نمشي للافابو باش نكمل، ولا نمسيش تو نعمل حتى هوني. كعبات النزالي متاعي باش نحي منهم الشوك ونحط كان الهبره متاعهم كاو. donc انا هوني خديت كعبتين كبار وحطيت عليهم كعبه بطاطا كبيرة. والكفته هذه اللي هي معناتها تنجم تتحط وحدها كيما تناوش، والا نعملوا معاها صوص، ولا حتى نجموا نغطسوها في وسط الصوص، نقليوهم بعد نغطسوهم في وسط الصوص. وانا d'habitude هذه نحضرها من نهار لحد ونحطها في ال congélateur. نهار اللي نستحق لازمها ما تفوتش جمعه خاطر في وسطها العظم. نهار اللي نستحق نجبد من ال congélateur ونطيبها. juste ردوا بالكم تبدا سخونة شوية، donc خليوها تبرد شوية. voilà donc هوني نجمو نستحقوا النزالي، نستعملوا النزالي والا نستعملوا السردينه زاده. هذا كملنا منه، نغسلو يدينا. وتوا باش نحركو ال mélange كله مع بعض. باش تزيد تشد روحها اكثر ال préparation هذيا، باش نزيدها شوية فرينه مع العظم وكل. نجموا تحطوا فرينه والا حتى سميد كان عندكم، سميد ارطب والا chapelure اللي موجود. ناخذ هوني، مش لازم فرينه spéciale، donc هذه فرينه normale نتاع ورده. باش نحطو مغرفه كبيرة ومن بعد عينا ميزاننا. حتكشي تشد روحها بالكدا. c'est bon. اش عندنا توا؟ باش نشكلوهم، نجمو تعملوهم في فورمه نتاع دوره والا كيما الصوابع. انا je préfère puisque باش نعملوهم كيما ال croquettes، donc نعملوهم كيما الصوابع. باهي donc بدينا بعد ما غسلنا يدينا كل شيء، ناخذو ونشكلوهم هكايا. نحطوهم. هذه توا حتى جاي رمضان، donc تنجموا تحضروها من قبل وتحطوها في ال congélateur باش تربحوا الوقت. به انا توا باش نكمل نشكلهم، نخليهم يبردوا شوية في الفريجيدير، ومن بعد الفاصل باش نوريكم كيفاش نقليوهم ونحطوهم في ال panure اللي فيها الفارينه ال chapelure ومعاهم العظم. نرجعوا بعد الفاصل.